السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل جديد من أشكال ماسك الكمامة. هنعملها كفكرة مشروع سهل وبسيط للبنات. أتمنى يا رب الفكرة تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وفكرتنا النهاردة بنرجع تاني نكرر ونقول إن احنا بنستخدمها من بقايا الخيوط. فكرتي النهاردة أسهل من كل الأشكال اللي فاتت، وطبعا انا بحب دايما تكون كل الافكار سهله وبسيطه باذن الله على الجميع. بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، ممكن تستخدمي خيوط ساده او خيوط شنجاء او الخيوط اللي هي بتكون ملونه زي ما احنا شايفينها كده. هي مش شنجاء يعني مثلا اطوال معينه كل جزء بلون معين، لا، هنبص نلاقي ان فيها 3 الوان بس داخلين في الخيطه كلها، مع ابره رقم 3.5 ملم ومعانا ابره التنظيف والمقص. هسيب مسافه من الخيط مش كتيرة وهلف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة بسم الله الرحمن الرحيم، اسحب الخيط واخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي ارتفع 6 سلسلة معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. ده بيكون الجزء اللي هو ايه اللي هو العرض ده، مش ارتفاع القطعة كلها. هسيب اول سلسلة منهم واروح لرقم 2 معايا على الابرة حلقة. بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو كده. 1 والسلسلة اللي بعدها 1 2 واللي بعدها ولغاية ما اخلص السطر وغرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني. 3 4 5 والاخير. خلي الخيط ده معايا كده وارتفع سلسلة، الف شغلي الناحية التانية، بجيب الخيط ده هنا قدامي اهو تحت حرف الفي، وابتدي فوق كل غرزة بس عشان الخيط ده ما يلخفنكوش، فوق كل غرزة بدخل وبشتغل غرزة حشو. هخلي معايا خيط البداية كده. 1 2 3 4. اخر غرزة بتكون جاية بكيرف مايل ما ننساهاش، رقم 5. سلسلة، الف شغل الناحية التانية، خيط البداية لسه مستمر معايا لغاية ما اخفيه خالص. فوق كل غرزة بشتغل غرزة حشو زيها. 1 2 3 4 5. كده خلاص الخيط اللي هو طبعا خيط البداية مش محتاجاه تاني، ابتدي اقص الزيادة. بكمل لغاية ما اوصل لارتفاع القطعة يا بنات زي ما انا حابة. ممكن تشتغلي 10 12 15 سطر زي ما انت حابة الطول اللي انت عاوزاه لقطعتك. بفضل ارتفع سلسلة، الف شغل الناحية التانية واشتغل على كل غرزة غرزة زيها. هرتفع لغاية ما اوصل لطول مناسب وارجع لكم نكمل مع بعض. وفي نهاية الفيديو زي ما احنا شايفين انا ارتفعت كده 17 سطر، ممكن ترتفع 20 اكثر اقل زي ما انت حابة. في النهاية بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها واسيب مسافة كافية اقدر اخيط بيها وبقص الخيط زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط واخرج بالشكل ده وبنلضم الخيط في الابرة، ودي اسهل الاشكال اللي قدمناها مع بعض. وهبتدي داخل الغرز اخيط او ادكك الخيط ده زي ما احنا شايفين. مسافة كافية تأمن لي بس ايه شغل ان هو ما يفكش ايه خالص بالشكل ده. وفي النهاية بقص الخيط وببتدي اضيف الازرار اخيطها من الجانبين زي ما احنا شايفين.
دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، شكل جديد من الأشكال وأسهل الأشكال الموجودة عندنا. نقدر نشتغلها للأطفال أو للكبار. كل الأشكال اللي احنا عاملينها ممكن نشتغلها للأطفال أو الكبار. طبعا أنا مستنية منكم تقولولي لو حابين نشتغل اللي هي شكل هنا عاملين شكل الوردات يا بنات. لو حابين بدل الوردات نستبدلها بأشكال تانية مختلفة قولولي في التعليقات وإن شاء الله أنا هعملها من عيوني. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.